كتحس براسك تالف وما عارف شنو دير من ورا الباك، خفتي دير شي تخصص وتندم عليه من بعد. انا هنا باش نعاونك. اول حاجة خص تعرف راسك مزيان، شنو هما المهارات ديالك، شنو هما المواد اللي كترتاح فيهم ولا كيعجبوك. من بعد غادي تسول راسك شنو هي الحاجة اللي كتحلم تخدم فيها ولا ال domaine اللي غادي تلقى فيه راحتك، مثلا الطب، الهندسه، الاقتصاد ولا شي حاجة اخرى. ديك الساعة قلب على كاع الفروع اللي كاينين في كل domaine. مثلا مجال الصحة كاين فيه التمريض، الصيدله وبزاف ديال الحوايج. غادي تقاد واحد la liste فيها كاع الشعب اللي كيبانوا لك مزيانين وكل وحده فيهم شنو ممكن تقرا فيها، وواش فاش تاخذ الدبلوم في هاد la filière هادي فاش ممكن تخدم. حاجة اخرى مهمه، قلب مزيان على هاد الخدامي والفرص اللي كيوفر لك هاد التخصص واش مطلوبين في سوق الشغل. ديك الساعة غادي تكون عندك فكرة واضحة على كل تخصص والافاق ديالو وشنو ممكن دير به. انت غير بدا تقلب من دابا، ما يكون غير الخير ان شاء الله. ولا بغيتي تسهل على راسك هادشي كامل، فكنقترحوا عليك حصة توجيهيه مجانية مع احد المستشارين ديالنا، فما عليك غير تواصل معنا ولا تزورنا في احد المكاتب ديالنا.